يا سلام للوادي من نسل سنحاني صدر، سلام للوادي من نسل سنحاني صدر، سلام الأربعة وانت يا الحضور سلام، سلام سنحاني لسنحاني محمل بالعبر، سلام للأجبار ذيهم سلاحي والحزام، سلام يا غلم عصية على بحر وبر، سلام يا غلم عصية على بحر وبر، بكم صارت لنا القدمة وصرنا في الأمام، وحي سنحان منزاعة وهانا اكتبر وصدر مجاد الأجيال، وصدر مجاد الأجيال لا يوم القيام. وأولى البأس والقوة رجالك يا سحر، وأولى البأس والقوة رجالك يا سحر، رجال ما تقهر لو تمطر الدنيا أسهام. ومن هنا حكمنا الشعب وصدرنا العبر، ومن هنا حكمنا الشعب وصدرنا العبر، وصغنا قوانين القبائل بحكمة واحتكام. وهانا الحاضر والحاضر الله، وهانا الحاضر والحاضر الله لا حضر على ابن سعود وثولها وسل الحسام. سلام من قرية فيها سعد الكامل عمر، سلام من قرية فيها سعد الكامل عمر، وشهد الحسن المحصن واستقام وأسس الدولة وداخل مقوله كان المقر. أجيال من حمير ومن حمير رجال يا أبغام، أجيال من حمير ومن حمير رجالك يا أبغام، فيها حسن شمر وتاريخ قد نخت، وتاريخ قد نحت وسط الحجر، من قوش بالمسند ومحفور حفرة وسط الرخام. في حالنا غبن، في حالنا غبن حال السعيدة ما سبر، في حالنا غبن حال السعيدة ما سبر، من حرب لا حرب في حربه يهم يا صاحبي هيام. في حرب كونية عاد تغير موازين التجر، في حرب كونية عاد تغير موازين التجر. أحفاد بن يعقوب نهايتهم مع أحفاد بن سام، أحفاد بن يعقوب نهايتهم مع أحفاد بن سام، وأحفاد سام تقتل بني صهيون وكوب لا داخل سقر. وهذا حال اليمن من دهر لا قرنين دام، قد بختصر حالي وحال، قد بختصر حالي وحالي قط ما يمكن قصر، قد بختصر حالي وحالي لا يمكن قط قصر. مبروك للعرسان عام للكل وللحظ والسلام. هذا حالنا يا قوم وحال الكل في الزام ذكر، هذا حالنا يا قوم وحال الكل في الزام ذكر. صلوا على المختار طه من تفضل بالغماء. وهذا حالي ما حالكم. عبدكم مرحبا ميزه ومقدار ما تبع ليلهنها، ما دارس الاقدار وتقسم على الناس النصيب. يقولوا اصحاب الحراوه مرحبا يا ضيفنا ترحيبها دايم وباستمرار مثل الشمس تطلع او تغيب.